أبها السياحية أبها الدعوية أبها السياحية أبها الدعوية سياحية دعوية حيوية نوعية سياحية دعوية حيوية نوعية خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. الحمد لله الذي خلق فسوى والذي أعطى وهدى. الحمد لله على نعمة الإيمان والإسلام. الحمد لله على نعمة الصحة والعافية والولد. لك الحمد حمدا أنت أهله. لك الحمد في الأولى، لك الحمد في الأخرى، لك الحمد حمدا يملأ السماء وأطرافها والأرض والبر والبحر. اللهم لك الحمد خيرا مما نقول وفوق ما نقول. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأسعد الله هذه الوجوه بطاعته، وجمعنا وإياكم في الدنيا على الخير والطاعة، وفي الآخرة إخوانا على سرر متقابلين. أشرف الأوقات وأحلى اللحظات ما كانت في الله وفي ذات الله، في مجالس الذكر وفي مواطن التذكير، حينما يتدارك الإنسان عمره ويعوض ما فاته ويستغل أوقاته في حياة قلبه وفيما يسعده وينير دربه في الدنيا والآخرة. فلعل مجلس من مجالس الذكر تنزل فيها الرحمة وتغشى أصحابها السكينة وتحفهم الملائكة، فيقبل الله تبارك وتعالى أهل ذلك المجلس، فإذا بالسيئات قد بدلت حسنات، وإذا بالإنسان ينتقل من ديوان العاصين إلى ديوان الطائعين، ومن أهل النار إلى أهل الجنة. اللهم اجعل هذا المجلس مجلسا مباركا على من حضره وعلى من سمعه وعلى من نسك له وحرص عليه، إنك على كل شيء قدير. أحبتي الكرام، مجالس الذكر قد نجد في هذه الأيام وفي هذه الأوقات المتأخرة من بعض أهل الخير والصلاح، وممن يحب مجالس الذكر وممن يحب طلب العلم وسماعه، لكن قد نجد عند بعضهم شيئا من الإعراض وعدم الاهتمام والاكتراث، وليس ذلك في الغالب سببه عدم مهمة هذا العمل أو عدم إدراك أهمية هذا العمل وهذه المجالس، وإنما يكون سببه أنه يقول قد تيسر من وسائل الاتصال والعلم ووسائل السماع ما قد يغني عن أن آتي إلى مجلس فأجلس إليه، أسمع إما بالشريط وإما بالإذاعة وإما بالنت وإما بحضور بعض هذه الحلقات وأنا في بيتي وأنا مرتاح، فقد لا يحضر مجالس الذكر. أقول أيها الإخوة، هذا العمل مع أنه خير وفيه إن شاء الله أجر وتحقيق مصلحة وفيه مجلس ذكر، لكنه لا يغني أبدا عن حضور مجالس الذكر، لا يغني أبدا عن تكثير سواد أهل الخير، لا يغني أبدا عن حضور مجلس تحف أصحابه فيه الملائكة وتغشاهم الرحمة وتنزل عليهم السكينة. فلعلك تحضر إلى هذا المجلس فيدخلك الله عز وجل في رحمته، لأن هناك من حضر وهو صادقا قبل الله توبته، فقبل الله توبة الجميع وغفر الله لمن حضر. اللهم شفع المحسنين منا في المسيئين، اللهم هب المسيئين منا للمحسنين. يروى أن رجلا ممن كان في العلم والدعوة ممن سبقنا من السلف مات، فلما مات رآه بعض أصحابه في حال طيب بعد موته، أسأل الله أن يطيب لنا الحال والمآل، فقال له: يا إمام، بماذا غفر الله لك؟ بماذا غفر الله لك؟ فقال: غفر الله لي بمجلس تذكير، بمجلس تذكير حضر فيه تائب صادق، فنزلت منه دمعات صادقات فقبلها الله فغفر لمن في المجلس، قبلها الله فغفر لمن في المجلس. فيا أحبتي، الحضور في مجالس الذكر والأنس فيها والاطمئنان إليها والسعادة بها علامة توفيق، فاسأل الله الثبات على ذلك. وينبغي ونحن نؤيد مثل هذه المناشط المباركة
في هذه البلدة المباركة والمنطقة المباركة، ونقيم هذه الشعائر التي تعيد للإنسان السياحة الحقيقية، السياحة الدينية. حينما يرفه الإنسان عن نفسه فلا أعظم من أن يرفه عن نفسه بطاعة الله عز وجل. فوالله إن أعظم السعادة ما كانت في الله. دخل رجل على الإمام أحمد، وكان الإمام أحمد في خلوة له في مكان مظلم، وكان فيه وحشة، فقال للإمام وقد دخل عليه: يا إمام أما تستوحش؟ يا إمام أما تستوحش؟ فقال الإمام أحمد: كيف يستوحش من كان آنيسه هو الله؟ كيف يستوحش من كان آنيسه هو الله؟ وإذا العناية لاحظتك عيونها نم، فالمخاوف كلهن أمان. وعزتي وجلالي ما اعتصم عبد بي ثم كادته السماوات والأرض إلا جعلت له منها مخرجا إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. كيف يدخل الحزن إلى قلب من كان الله معه؟ كيف يدخل الخوف إلى قلب من كان الله معه؟ كيف يدخل القلق إلى قلب من كان الله معه؟ إذا كان الله معك جعل الله لك من كل ضيق فرجا ومن كل هم مخرجا ورزقك من حيث لا تحتسب. هذه هي السياحة الحقيقية، هذه هي روحانية القلب، أن تجد قلبك في طاعة الله عز وجل وفي مرضاته وفي هذه المجالس المباركة. اللهم إنا نسألك بركة هذا المجلس، اللهم اجعلنا ممن يقال لهم في آخر مجالس الذكر قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. أحبتي الكرام، عنوان هذا اللقاء فلذات الأكباد. إنني أتكلم اليوم عن جزء منا، بل عن أعظم أجزائنا، عن فلذة الكبد، عن مهجة الفؤاد. نتكلم عن فلذة الكبد التي تسير على الأرض، عن جزء منك ينفصل عنك. نتكلم اليوم عن أبنائنا وبناتنا. البنت والابن نعمة الله عز وجل على الإنسان. قال سبحانه وتعالى: زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة. وقال سبحانه وتعالى: المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات عند ربك. نعم، المال والبنون زينة الحياة الدنيا، بل إن المال بلا ولد لا ينفع صاحبه، بل يكون والعياذ بالله خسارة، لأنه يعلم أنه ليس له وارث. وإني لا أعرف أحد التجار، رجل كبير وصاحب تجارة كبيرة بل يملك المليارات، وعنده من العمارات في أحسن الأماكن وفي أعظم الأماكن في مكة وجدة وفي الرياض. وقد جئت إليه يوما من الأيام، جئت إليه مع أحد الإخوة نطلب منه عمل خير، فلما دخلنا عليه وجدنا أن حاله يرثى له. والله لم أعرف ولم أكن أعرفه قبل ذلك، ولو أني لم أره على مكتبه لتصدقت عليه بريال أو بريالين، لما أرى من رث الحال ومن دقة حاله وضعفه، وهو كبير في السن. ثم جلسنا إليه وعرضنا عليه مشروع الخير وخرجنا من عنده، فما استطعت إلا أن أسأل صاحبي، قلت هذا الرجل الذي تحدثنا عنه بالأيام وأنه يملك، وما مرينا في شارع إلا وقلت هذه العمارة عمارته وهذه المحلات محلاته، كنت أريد أن أتصدق عليه. زين أنك تكلمت قبل ما أعطيه ريال ولا ريالين. ما لحاله هكذا، ما لنفسه بهذه الطريقة، ما لنفسيته بهذه الطريقة. قال: لو تعلم مع ما أعطاه الله إلا أنه حرمه من نعمة عظيمة. قلت له: وما هذه النعمة؟ قال: الله تبارك وتعالى حرمه من الولد فليس له نسل من بعده. سبحان الله، ليس له نسل من بعده. فقلت له: إذن لما يجمع هذه الأموال؟ لمن يجمع هذه الأموال؟ قال: والله إذا جلست إليه أحيانا يبكي من الندم والحسرة ويقول: أرأيت كل ما أملك والله إني أتمنى أن يذهب كله ويعطيني الله ولدا واحدا أسمع صوته، ولدا يرد علي الصوت. يقول: يأتوني الناس هنا كبار التجار والمسؤولين، فأول سؤال يسألونه: أبو من؟ يقول: فيجمع قلبي ويدمي قلبي. هذا السؤال الذي ليس له جواب. أبو من؟ حتى ينادونه بكنيته تقديرا له،
لكنه أبو الذي لم يأتي. نسأل الله تعالى أن يعوض كل محروم وأن يرزق كل من يريد ويطلب، إنه على كل شيء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. إذن فهي نعمة عظيمة لا يشعر بها إلا من فقد ولده، ولا يشعر بها إلا من لم يعطى، ولذلك فإن من أعظم النعم أن يمن الله عليك بالولد. وقد كنت يوما من الأيام في أحد المستوصفات، وبينما نحن ننتظر خروج النتائج التحاليل من المختبر كان بجانبي رجل ننتظر في الانتظار، فخرج عليه الموظف أو فني المختبر وقال له مبروك. فنحن في الجلسة بعد الكلام باركنا له ودعونا له بأن يكون ولدا صالحا، فإذا بالرجل وجهه يتغير، فقلت له يعني أو هو صارحني قال يا شيخ والله ما ودي أنه جاء، لكن الحمد لله. قلت سبحان الله، كيف تقول ما ودي أنه جاء؟ والله يا هذه الكلمة كلمة المبروك هذه أنه يتمناها آلاف أن يسمعوها، يذهبون إلى شرق الأرض وغربها يخسرون الأموال الطائلة لأجل أن يحققوها، وأنت تقول ما أدري. قال أنا تغيرت، لكن والله لو تسمع المرأة وهي في الغرفة الثانية، لو تسمع المرأة بهذا يمكن يغمى عليها، أبغى أنزل لها الخبر شوي شوي. قلت سبحان الله، لماذا؟ قال هي لا زالت لم تخرج يعني من شهرين أو 3 من ولادة بتوأم شيبوا راسها، كيف لو قلت لها هذا الحين جاك واحد ثاني أظنها تجن. قلت سبحان الله، الحمد لله رب العالمين. هذه نعم من نعم الله عز وجل على الإنسان. فإذا رزق الإنسان الولد فيشعر بنعمة عظيمة لا يشعر بهذه النعمة إلا من فقدها، وأيضا يشعر بها من فقد ولده وقد أعطاه الله عز وجل الولد، لكنه فقده إما بحادث أو بموت أو بذهاب روحه أو بسفره وبعده. فإن فقد الولد من أعظم المصائب التي تصيب الإنسان. وإذا نظرنا إلى حبيبنا صلى الله عليه وسلم الذي ابتلي بأعظم البلاء، وذلك لأنه سيد الأنبياء وأشرف الأولياء وأخلص الأصفياء لله تبارك وتعالى، فابتلاه الله بأعظم البلاء، كما قال عليه الصلاة والسلام يبتلى المؤمن على قدر دينه وهو أعظم الناس دينا صلى الله عليه وسلم. فكان أعظم الناس بلاء تنوع عليه أنواع البلاء، فقد بلي في أبيه وفي أمه وفي جده وفي زوجه، وبلي في أهله وماله وقومه ووطنه، بلي كل أنواع البلاء، ثم ابتلي في ولده صلى الله عليه وسلم. فقد جاءه إبراهيم على كبر في السن، ويعلم من يأتيه الولد على كبر السن كيف يكون تعلقه بالولد، وقد سبقه أولاد ماتوا جميعا، سبقه عبد الله والطيب والطاهر، قيل إنه 1 أو أكثر من 1، لكنهم ماتوا عليهم السلام في حياته صلى الله عليه وسلم، حتى قال كفار قريش لما رأوه يموت الولد منه قالوا دعوه فإنه لا عقب له، سينتهي خبره فيبتر خبره ويقطع. فأنزل الله عز وجل إن شانئك هو الأبتر. إن خبره صلى الله عليه وسلم انتشر على كل مآذن المسلمين. لما دخل هولاكو إلى بغداد وقد حطم الخلافة الإسلامية، جاء من أواسط آسيا، ثم دحر جميع الجيوش ودخل جميع البلدان وانهزم أمامه الناس، فأصبح طاغية وملكا كبيرا ملك العالم كله بذاك الزمان. فقال وهو في جلسائه وقد دخل بغداد قال من أعظم الناس، من أكثر الناس ذكرا؟ فقال له جلسائه أنت، طبيعة الحال ما حد يقدر يقول غير هذا، أنت يا ملك. قال لا، أعظم الناس ذكرا من يذكر اسمه فوق منائر المسلمين كل يوم 5 مرات أشهد أن محمد رسول الله. ليس هناك أحد من البشر يذكر كما يذكر سيد البشر صلى الله عليه وسلم. بل الآن ثبت علميا بحسب خطوط الطول أنه لا يكون مكان إلا وفيه أذان، دقيقة ودقيقتان و3 و4 و5، وفي كل أذان يقال أشهد أن محمد رسول الله. قال الله ورفعنا لك ذكرك. لم يرفع ذكره بالولد، لأن الذي رفع ذكره هو رب العزة والجلال الواحد الأحد سبحانه وتعالى. فقال كفار قريش
إنه أبتر سيقطع خبره. فقال الله: إن شانئك هو الأبتر. ما أحد عادى محمد صلى الله عليه وسلم وسبه إلا قطع الله ذكره، إلا أذهب الله عز وجل أثره. ثم رزق بإبراهيم عليه الصلاة والسلام، وكان إبراهيم قد أحبه عليه الصلاة والسلام لأنه أتاه وهو كبير في السن ولم يكن عنده ولد، بل ما بقي عنده إلا البنات. وكان عليه الصلاة والسلام يزوره عند حاضنته وهو من مارية القبطية، وماريا من نسل إبراهيم، فأراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يكون له ولد من نسل إبراهيم ليجمع بذلك كل الأنساب، لكن إرادة الله عز وجل فوق كل إرادة. دخل عليه الصلاة والسلام وهو في مرضه وهو يحتضر وقد ملأ الحضن. قال أصحاب السير: وعمره ما يقارب السنتين. وهذا العمر من السنة إلى السنتين عمر يذهب بالألباب ويخطف القلب، ومن عنده ولد في هذا العمر يشعر بهذا الحب، لأن قبل السنة ما يعرف عادة، ما قد تكلم ولا قد قام ولا يعرف انت أبوه ولا من تبوه، وبعد السنتين قده يشرد وقده يؤذي وقده يروح، لكن من السنة إلى السنتين تنتظر منه كل كلمة وتفرح منه بكل نغمة وبكل حركة، تجده يعذب بقلبك. كان عليه الصلاة والسلام إبراهيم في هذا الحال، وقد وضعه صلى الله عليه وسلم على حضنه بأبيه وأمه عليه الصلاة والسلام، وفي حجره وهو يملأ الحضن. في هذه اللحظات من عظم البلاء وشدة البلاء إذا بروحه تخرج عليه السلام من صدره ومن عنقه وحلقه أمام الحبيب صلى الله عليه وسلم، في حضن الحبيب، في حضن الأب الشفيق صلى الله عليه وسلم، تخرج روح الحبيب بين يديه عليه الصلاة والسلام. لقد فقد صلى الله عليه وسلم فقدا عظيما بفقد حمزة عمه وأصحابه وفقد كثير ممن يحبهم، لكنه كان صابرا ولا يزال بأبيه وأمه عليه الصلاة والسلام. في تلك اللحظات وروح إبراهيم تخرج إلى بارئها فيكون ميتا بين يديه، تدمع عينيه صلى الله عليه وسلم. ما بكى صلى الله عليه وسلم على فقد أحد إلا على فقد إبراهيم، فينظر إليه عبد الرحمن بن عوف وسعد بن أبي وقاص فيقول: يا رسول الله أو تبكي؟ هذا الجبل الأشم طود الصبر صلى الله عليه وسلم، من تتكسر عنده البلايا والمحن والرزايا يبكي بأبيه وأمي عليه الصلاة والسلام. قال: وتبكي يا رسول الله؟ قال: إن العين لتدمع وإن القلب لا يحزن وإن على فراقك يا إبراهيم لمحزونون ولا نقول إلا ما يرضي ربنا. هذا فقده عليه الصلاة والسلام لولده، أثر فيه أعظم الأثر بأبيه وأمي عليه الصلاة والسلام. وما أعظم فقد الولد. يقول الشاعر أبو الحسن التهامي في قصيدة من أعظم قصائد الرثاء وهو يرثي ولده الذي فقده، فقال: حكم المنية في البرية جاري، ما هذه الدنيا بدار قرار، بين يرى الإنسان فيها مخبرا حتى يرى خبرا من الأخبار، طبعت على كدر وأنت تريدها صفوا من الأقذاء والأكدار، ومكلف الأيام ضد طباعها متطلب في الماء جذوة نار، فالعيش نوم والمنية يقظة والمرء بينهما خيال ساري، ليس الزمان وإن حرصت مسالما خلق الزمان عداوة الأحرار. يا كوكبا يخاطب ولده: يا كوكبا ما كان أقصر عمره وكذاك عمر كواكب الأسحار. يقول كوكب الأسحار يجي ويروح بسرعة، ما يمديه يخرج إلا وقت طلعت الشمس. قال: يا كوكبا ما كان أقصر عمره وكذاك عمر كواكب الأسحار، وهلال أيام مضى لم يستدر. يقول ما كمل حتى وصل إلى أن يكون نجما أو أن يكون بدرا، بل أخذه الموت. وهلال أيام مضى لم يستدر بدرا ولم يمهل لوقت سرار، عجل الخسوف عليه قبل أوانه فمحاه قبل مظنة الأبدار، واستل من أترابه ولداته كالمقلة استلت من الأشفار، فكان قلبي قبره. الله أكبر، ما أعظم هذا التصوير. فكان قلبي
قبره وكأنه في طيه سر من الأسرار. يقول لم يكن قبرك الأرض وإنما قبرك قلب أبيك. إني وترت بصارم ذي رونق أعددته لطلابة الأوتار. يقول المصيبة نزلت علي في سيف كنت أعده في يوم أحتاج إليه. إني وترت بصارم ذي رونق أعددته لطلابة الأوتار. والنفس إن رضيت بذلك أو أبت منقادة بأزمة الأقدار. نعم، ولد المعزى بعضه فإذا مضى بعض الفتى فالكل في الآثار. يقول راح بعضي والله سيدرك الكل البعض لأنه قد ذهب الولد. ولد المعزى بعضه فإذا مضى بعض الفتى فالكل في الآثار. أبكيه ثم أقول معتذرا له وفقت حين تركت الأمدار. جاورت أعدائي وجاور ربه شتان بين جواره وجواري. جاورت أعدائي وجاور ربه شتان بين جواره وجواري. هذه قصيدة من أعظم قصائد الرثاء، في رثاء الولد وفقد الولد من أعظم المصائب. ولذلك إذا ابتلاك الله أو ابتلى الله أحدا بفقد ولده فصبر واحتسب، قال الله تعالى لملائكته ابنوا له بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد. ابنوا له بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد. فإن من أعظم الفقد فقد الولد. ولدي رسالة أرسلت إلي في جوالي لكني لا أريد أن أشغل الوقت لأنها طويلة. أرسلت إلي من أب فقد ولده، لعلي أخذ منها بعض ما قال. إنها قصة واقعية يتكلم فيها عن فلذة كبده الذي فقده وهو في الجامعة وفي سن هو أرجى ما يكون. كان يدرس الولد، أسأل الله أن يغفر له وأن يرحمه، كان يدرس في الجامعة في السنة الثالثة في الهندسة الإلكترونية. خرج من جامعته وفي الطريق إلى البيت أوقف سيارته على جانب الطريق ثم أنزل المرتبة إلى الخلف وخرجت روحه إلى بارئها من غير مقدمات. وهكذا هو الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل. تفاجأ الأب بموت الولد. وجد الولد في السيارة بعد ساعة أو ساعتين. انتبه له أحد المارين، أخذ إلى بيت أبيه، نقل إليه جثة هامدة. فكان أن سطر والده قصته وحاله في قصة طويلة وفي كلام طويل سماه الراحل الصامت. يتحدث عن ولده فيقول: الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، فمن أين أبتدئ الكلام؟ مراكبي غرقا وقلب دليله حيران. قف يا زمان على مشارف صمتنا، فالصمت في بعض الأحيان بيان. لا إله إلا الله، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. يكثر في الرسالة من التسبيح والتحميد والحمدلة، يطمئن قلبه بذكر الله. 23 يوما ألقيت يا سعد عن كاهليك عصا الترحال. اسم ولده سعد. وإني لا أحسبك إن شاء الله قد استرحت، وأدعو لك بذلك وأنا موقن بالإجابة. وإني لأدعو الله حتى كأنني أرى بجميل الظن ما الله صانع. سعد أيها الحبيب، حنانيك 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 حنانيك. اسمع إلى خطاب الأب إلى ولده. حنانيك حنانيك، فقد كنت أختلس النظرات إليك كثيرا في البيت، وأرى على وجهك مسحة حزن لا تفارق محياك. يراودني شعور أب أنك لن تعمر طويلا. يراودني شعور أب أنك لن تعمر طويلا، وقد ترجمت هذا الشعور في كثير من نصائحي وتوجيهاتي لك، وأنا أذكرك بالله والدار الآخرة. سعد، يا سعد، يا شطر نفس أبيك، يا شطر نفس أبيك. سبحان الله، من قرابة شهر وأنا أتوجس خيفة، وأشعر أن شيئا ما يطويه عالم الغيب وفيه ما فيه. كنت أسلي نفسي بكثير من الرجاء في رحمة أرحم الراحمين. ورحلت يا سعد، رحلت
في صمت عجيب نقل إلي خبر رحيلك بطريقة مفاجئة بدون تمهيد ولا مقدمات. الحمد لله الذي ألهمني مباشرة وبدون تردد وتلعثم أن أقول إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها. ربط الله على قلبي، ربط على قلبي أرحم الراحمين، واستلمتك من المستشفى جثة هامدة بعد أن خرجت من بيتي تسير على قدميك، وصحبتك لمغسلة الموتى ثم للحرم المكي الشريف. سبحان الله، صلينا عليك في صحن الكعبة بين الحجر الأسود والركن اليماني، في مكان قضيت فيه أنت يا سعد، قضيت فيه 6 سنوات أسمع لك منهج القرآن وأنت طالب في مدرسة التحفيظ. الحمد لله، صلت عليك تلك الأمم في الحرم، ثم حملتك على كتفي لمقبرة المعلاه، وعلى شفير القبر صلى عليك قرابة 6 صفوف من العلماء والمشايخ، منهم مشايخ من أئمة الحرم وغيرهم. يا سعد، وليس الذي يجري من العين ماؤها، وليس الذي يجري من العين ماؤها، ولكنها الروح تسيل فتقطر. وبعد تغطية القبر وقف الجميع يسألون لك التثبيت عند السؤال، ولا تسأل عن أبيك في هذا المقام، لا تسأل عن أبيك في هذا المقام، فقد رفع أكف الضراعة وهو فقير مكلوم محزون، وأغمض عينيه وبدأ يدعو لك ويتوسل ويرجو ويبدو أني نسيت نفسي ونسيت من حولي. وسبحان الله، مما أذكره من ذاك الدعاء الطويل أني كررت كثيرا هذه الدعوة: يا رب يا رب يا رب، إن سعدا ضيفك هذه الليلة، إن سعدا ضيفك هذه الليلة، وأنت أكرم الأكرمين، والله إنك يا رب أرحم به منا جميعا. فيا رب أكرم وفادته، وآنس وحشته، وارحم غربته يا رب. وماذا تعادل ذنوب سعد في بحر جودك وكرمك؟ وفجأة فتحت عيوني فإذا بي قد أصبحت وحيدا واقفا على قبرك، وتلك الجموع قد اصطفت تنظر إلي وتنتظرني حتى أنتهي من الدعاء لتعزيني وتنصرف. وشعرت بالخجل لأني شققت على الناس. سعد، يا سعد، هناك أحاسيس ومشاعر تخالجني بأنك فعلا قد استرحت وقدمت ضيفا على أكرم الأكرمين وأرحم الراحمين. والله لقد عزيت فيك من كل أحد من داخل البلاد ومن خارجها، بل والله قد اتصل في أناس يقولون رأينا سعدا بعد موته في حال طيب. سبحان الله وبحمده، لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ثم بدأ يعدد خصال سعد فيقول: يا سعد، فيك 3 خصال دعني أعلنها على الملأ. أولها: لقد كنت يا سعد كثير الصدقة، عطوفا على الفقراء والمحتاجين، بل كل ما يكون في يدك ليس لك. وثانيها: يا سعد، كنت خدوما وخاصة لأخواتك الذين والله سيفتقدونك. لقد كنت كثيرا ما أسمع منك هذه الكلمة منك أبدا بإذن الله. أقول لك يا سعد فتقول: أبشر يا أبوي أبشر. والله يا سعد كم كنت تسعدني بهذه الكلمة، كلما وجهتك أو أوصيتك أو ناديتك، وما يدريك فقد تكون سببا في رجحان كفة ميزانك. يا سعد، قبل 2 ونصف كنت تطوف بشركات السيارات والمعارض لأختار لك سيارتين. اخترت السيارة التي أبيعها ما دمت حيا حتى أشم رائحتك يا سعد. توقفت بسيارتك الطريق، تريد كرسية ترتاح بيدك اليمنى، وكأني بك كنت ستتصل بي أو بأمك، وكأني أقول أنا تعبان فإذا بأرحم قبل أن تغنه. يا سعد، أنت سابع ببنات هذا من أخرجه الدنيا خيرا، حات مصدور منه الجنة على كل من فقد. اللهم وبعد إنهم أبناؤنا أرض. الله تبارك وتعالى وصية بأولادنا
توصية قد فطر عن أرواحهم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نكمل قصة ورسالة البنت لأبيها. بل لا أبالغ يا أبي إن قلت لك بأنه أشعرني بأنني إنسانة، هذه قضية مهمة، أشعرني بأنني إنسانة من الممكن أن يكون لها احترامها وتوقيرها، بعد أن كانت قناعتي في ذلك أن البنت مثلي ليس لها كرامة ولا وزن، وإنما حقها أن تنهر وتلام وتضطهد تحت وطأة التسلط والسيادة. كنت وأنا أسمع كلمات هذا الشاب الذي لا أعلم كيف لقيت أسترجع بذاكرتي ما كنت وأنا أسمع كلمات هذا الشاب أسترجع بذاكرتي ما كنت تعاملني به من قسوة مقذعة ليس لها مبرر. كنت أسترجع تحطيمك المتواصل لي بين إخوتي وأخواتي، كنت أسترجع ضربك الذي يكون على أتفه الأمور، كنت أسترجع بذاكرتي الأليمة بعدك عني رغم وجودي معك في سكن واحد وتحت سقف واحد. كنت أتذكر وأنا أتذوق كلمات هذا الشاب ما كانت تفعله أمي بين زميلاتها، ما كانت تفعله أمي بين زميلاتها وقريباتها من طردي من المكان الذي هم فيه عند وقوعي في أي خطأ أو تأخير أي طلب. إي والله يا أبي كانت كلمات هذا الشاب تنبش جراحي وتوهمني بلملمتها من حيث لا أشعر. كل هذا يا أبي أذكره بألم تقرعه كلمات هذا الشاب الذي لا زلت أصر على أنه ماكر يصطاد في الماء العكر، حتى أصبحت في صراع معه ومع نفسي وذاكرتي الحزينة التي تتربع أنت على أكبر سهم فيها، أسرع يا أبت العزيز، أدركني قبل أن أغرق في مستنقع الرذيلة، وأكون بعد ذلك قصة تلاك وتعجن في كل مكان. أشعرني بكياني أرجوك، أشعرني بوجودي كإنسانة لها عزة وكرامة، لا إنسانة تشعر بأنها ضيف ثقيل تنتظرون فراقه في أي لحظة يطرق الباب فيه خاطب. أسرع يا أبتي، عوضني ذلك النقص الذي يساومني عليه هذا الشاب ويساوم أسرتي معه. صدقني لا أريد المستحيل، لا أطلب المطالب الصعبة أبدا، كل الذي أريده أن تعاملني كما تحب أن يعاملك الناس. عاملني برفق ولين بدلا من العنف والقسوة اللذين تلبسهما أمامي وتخلعهما أمام الناس. عوضني هذا النقص الذي أبحث عنه والذي يريد الشاب أن يصطادني من خلأله. أروي عاطفتي من أجل أن تقطع الطريق على كل من يريد أن يظفر بي ويسقطني. نعم يا أبي، أريد منك الدلال الذي فقدته منذ كان سني 7 أو 10. أريد ذلك الدلال الذي يربطني بك، يأسرني، يغنيني عن يد كل عابث. تنازل يا أبي عن جبروتك، تنازل عن جبروتك وعزتك وأنفتك ورفع صوتك. انزل إلى مستوى ابنتك التي توشك أن تنفلت بسببك. انزل إلى مستوى ابنتك التي يكفيها منك أحيانا ابتسامة أو ثناء بسيط على أي عمل تقوم به. صدقني لست مغفلة يا أبي، صدقني لست مغفلة يا أبي، وأرجوك أن لا تظن ذلك اليوم أن علمت أني انسقت خلف هذا الشاب، بل والله أنني لست ساقطة يوم أن كلمته أو هاتفته على غفلة منك ومن أمي. كل ما في الأمر أني أعيش بلا حنان، أعيش فراغا عاطفيا أوهمني هذا الشاب بأنه من سيعوضني إياه ويحققه لي بأسرع وقت. هذا الفراغ يا أبي إن لم تملأه أنت ببرد أبوتك وعطفك فقد يملأه عبث العابث من المتخصصين في سرقة الطهر والعفاف. أرجوك لا تفهمني خطأ يا أبي، فأنا لا أبرر لنفسي ولا لأي فتاة، أنا لا أبرر لنفسي ولا لأي فتاة أن تقع في الخطأ،
مقابل إساءة معاملتها، بل الفتاة مطالبة بأن تعف نفسها بنفسها، وأن تكون حذرة فطنة من الذئاب ممن حولها، حتى وإن كانت في بيت عقيم من الحنان، لأن شرف الفتاة وسمعتها كالزجاجة إذا انكسرت صعب جبرها، فليس لأي فتاة عذر في أن تضيع هذا الشرف بحجة البحث عن عاطفة، وليس لها الحق في أن تعالج الخطأ بخطأ أسوأ منه. فقط كل الذي أردت أن أوصله إليك يا أبي هو أن تعلم أن القسوة والجفاء خشبتان من الممكن أن تعلق بهما عفة الفتاة، وينحر تحتها الشرف ولا تحين مناص. لا أعلم حقيقة يا أبي، هل ستهزك كلماتي؟ هل ستهزك كلماتي؟ هل ستجعلك تحث الخطى في الإسراع من أجل إنقاذي وانتشالي من هذا الخطر المحيط؟ هل ستدفعك إلى التغير تجاهي، أم ستكرهها على أنها فتاة، على أنها من فتاة مبالغة ليس لها خبرة في الحياة، فتاة طائشة تتحدث بكلام لا تعنيه؟ باختصار شديد يا أبي، باختصار شديد، أنا أشكو لك من جرح عميق أنت طبيبه، أنا أشكو لك من جرح عميق أنت طبيبه، وإن وصل إليه غيرك فسد. فماذا أنت فاعل؟ ابنتك من على حافة الهاوية، ابنتك من على حافة الهاوية. نعم، هذه هي الحقيقة التي يجب أن يفهمها كل أب وأم، أن يعلم أن الأبناء والبنات مسؤوليتهم مسؤولية عظيمة، وأن السؤال عنهم يوم القيامة سؤال عظيم. اتصلت بي إحدى الأخوات وقالت يا شيخ، نحن 6 أو 7 بنات لم يزوجنا والدي، الكبيرة عمرها 42 سنة والصغيرة عمرها 29 سنة. فقلت له ولماذا؟ أهو فقير يأخذ راتبكم؟ قالت لا والله ما يأخذ من راتب واحدة منا ريال، وغني ومبسوط. طيب متزوج؟ قالت عنده 2. اسمعوا الظلم، عنده 2. تقول وإذا صارحناه صارحت أختي، قالت أنا أبغى أتزوج، ماذا تظنون أنه رد عليها؟ قال لها وش ناقصك؟ آكله وشاربه ومبسوطة وفلوسك تحت يدك ما شاء الله، ولماذا لا تطلق 2 أنت تبعد معهم وشير؟ إيش ناقصك حتى أنت وأنت عندك فلوس وخير؟ ثم بدأت تحدثني وبدأت تقول يا شيخ نحن نريد ننتقم منه، كيف نسوي؟ فقلت لها، قالت يا شيخ أنا والدي مريض. لما قلت لها اذهبي إلى الأمارة، اذهبي إلى المحكمة، قالت والدي مريض وما ندري كيف. قلت إذا نخشى أن تذهبين إلى المحكمة للأمارة الكذا وعند الجلطة تقولين يمكن يموت. قالت الله يأخذ روح هذا اليوم قبل بكرة. فقلت لها يا أختي اتق الله، هذا والدك. ثم أردت أن أجعلها تعطف على والدها، أردت أن نغير الحال شوي. قلت لا يا أختي سامحي. قالت الله لا يسامحها لا في الدنيا ولا في الآخرة. قلت لا اتق الله يا أختي، الآن لو رأيت والدك في غرفة والغرفة هذه فيها نار اشتعلت وهو راقد، تجين تنقذينه ولا تخلينه يحترق؟ قالت الله يحرقه في الدنيا والآخرة. والله يا أخوان هذا الكلام هي تقوله لي، الله يحرقه في الدنيا والآخرة. قلت الله المستعان، الله المستعان. نعم لقد ظلمهم ظلما عظيما وفرط في حقهم. وانظر إلى صورة أخرى مشرقة. يقول لي أحد الإخوة كان هناك رجل شيبة كبير في السن لكن شيباننا فيهم بركة وخير، جالس مع الشباب وإذا به يسمع عن البلوتوث وإن في بلوتوث ويمكن البنات يتراسلون بالبلوتوث ويكون اتصال بالبلوتوث. إيش هو البلوتوث؟ الشيبة يظن إنه شيء يؤكل أول ما سمعه، لكن علموه قالوا هذه وسيلة اتصال. كيف علموه؟ الشيبة ذكي، قام البيت وشغل البلوتوث، قال شغلوا لي البلوتوث، شغل البلوتوث حقه وعرف كيف يشغله، وراح للبيت وعنده بنات، مجموعة بنات في البيت، وبدأ يشغل البلوتوث ويشوف من هو اللي في البيت عنده بلوتوث، وإذا هو يلاقي فيه رمز في البلوتوث جاي اسمه فاقدة حنان. منين البيت؟ منين الرمز هذا؟ من البيت. عرف ان في البيت شيء. يقول ماذا فعل الشيبة؟ ما سوى شيء، لا ضرب ولا أهان. بدأ يأخذ البنات واحدة واحدة، يأخذ واحدة من البنات يوديهم عند جدتها ويشوف، يسوي بحث،
إلين عرف من هي فاقدة الحنان من بناته. لما عرفها يقول لي صاحبي، يقول والله ما مر شهرين إلا وهي في بيت زوجها. انظر يا أخوان، هذا هو العقل، هذه هي الغيرة المحمودة، هذه شعور الأب. عرف الأب أن هذه البنت لا يمكن أن يعوضها إلا زوج، فبحث عن الزوج الصالح ويسر أمر الزواج. يقول شهرين وإذا هي في بيت زوجها أخذت الحنان كله ولا عودت فاقدة حنان، والحمد لله. إذن يا أحبتي الكرام، لا بد أن نقترب من أبنائنا، لا بد أن نقترب من أبنائنا وبناتنا، حتى لا يكون الأب والأم هم سبب شقاوة ولعنة الأبناء والعياذ بالله. وأفضل ما يتركه العبد في هذه الدنيا من بعده ولد صالح يدعو له، كما قال عليه الصلاة والسلام. بل ورد عن جابر ابن سمرة عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: لأن يؤدب أحدكم ولده خير له من أن يتصدق كل يوم بنصف صاع على المساكين. رواه الترمذي عن جابر بن سمرة رضي الله عنه وأرضاه. ولنا عدة وقفات، ولو أن المحاضرة طالت، لكن وقفات بسيطة معنا مع أنفسنا في تربية أبنائنا. أولا، ولن أطيل، أولا اجعل أبنائك يحبونك، فإن أعظم التربية بالحب، أن تزرع فيهم الحب حتى يعطوه لك في المستقبل، وحتى يعطوه لأولادهم في المستقبل. الحب تملك به القلب، الحنان والعطف والقرب تجعلهم عجينة تسوغهم كيفما شئت. حب الأبناء فطرة إنسانية، ولذلك فإن كل واحد منا يحب ولده، لكننا في الغالب لا نستطيع أن نعبر عن حبنا لأبنائنا، بل بعض الآباء يعبر عن حبه لولده بالضرب. أحد الأبناء يحب ولده ويحب أن يكون ولده أحسن الناس. هذا الأب المبارك قرأ في السيرة عن سيرة ابن تيمية، هو لم يستطيع أن يكون ابن تيمية لأنه كبير بالسن، أراد أن يكون ابن تيمية من ولده، فقال اختار واحد من أولاده، قال هذا أبغاه ابن تيمية المستقبل، وبدأ يعلم ولده كتب أهل العلم والقرآن والدرس، وأبغاك تكون ابن تيمية وابن تيمية. الولد ما بيصير ابن تيمية في يوم وليلة، عشان يصير ابن تيمية صار ابن تيمية بالعصا، يضربه بالليل والنهار، إذا ما حفظ ضربه، وإذا لعب مع الأولاد في الملعب ضربه، وإذا شافه راقد ما قام يصلي ضربه، عشان يصير من ابن تيمية. الولد وصل عمره 20 سنة وهو والعياذ بالله يكره ابن تيمية ولا يبغى ابن تيمية، وعود ناس بدل ما كان ابن تيمية صار والعياذ بالله ابن آخر والعياذ بالله. ليس هذا هو الحب. الحب هو أن تكون قريبا من فطرة ولدك، من همه واهتمامه. وكلما أمعن الوالدان في حب أبنائهما كلما بادلاهما الأبناء حبا بحب وشفقة بشفقة. روي أن معاوية دخلت في نفسه على يزيد موجدة، يعني وجد في نفسه على يزيد ابنه شيء، وغضب عليه غضبا شديدا فأرق تلك الليلة. سبحان الله يا أخوان، الأب إذا زعل على ولده ما ينام، بعكس الولد إذا زعل عليه أبوه رقد ذيك الليلة أحسن نومه إلا من رحم الله، لكن الأب طول الليل يبقى يفكر في ولده. والله يا أخوان هذا لا نشعر به إلا لما صار عندنا أولاد، والآباء يعرفون هذا. قد الواحد منا أحيانا مع ولده يستعجل يضرب ولده كف ولا يضربه كذا، ثم يمشي الولد يبكي أمامه، والله إن قلبي الذي يبكي ما هو اللي يبكي، وأني في تلك اللحظة يعني ما ودي أقول له، لكن يعني الود إنه يعود يضربني يقتص مني لأني أب. الله أكبر، ما أعظم مشاعر الأب. فوجد موجدة عليه معاوية فأرق تلك الليلة ما رقد. فلما أصبح الصباح بعث إلى الأحنف بن قيس، والأحنف بن قيس مشهور ومعروف من حلماء العرب، فدعاه. فلما دخل عليه قال له: يا أبا بحر، معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنه يقول للأحنف: يا أبا بحر، كيف رضاك على ولدك؟ يبغى يشوف طيب خاطره، كيف رضاك على ولدك وما تقول في الولد؟ قال: فقلت في نفسي، الأحنف بن قيس بعقله وعلمه، قلت في نفسي والله ما سألني أمير المؤمنين هذا السؤال إلا وفي نفسه على يزيد شيء، فحضرني كلام، يقول جاني كلام لو كنت رتبته ما قلت ما قلت. فقلت له: يا أمير المؤمنين، اسمعوا يا إخوان، اسمعوا أبناؤنا من هم،
قال يا أمير المؤمنين هم ثمار قلوبنا، أبناؤنا ثمار قلوبنا وعماد ظهورنا، هم ثمار قلوبنا وعماد ظهورنا، ونحن لهم أرض ذليلة وسماء ظليلة، وبهم نصول إلى كل جليلة. فإن غضبوا يا أمير المؤمنين فأرضهم، فإن غضبوا يا أمير المؤمنين فأرضهم، وإن طلبوا فأعطهم، وإن أغضبوك فارض عنهم، يمنحوك ودهم ويحبوك جهدهم، ولا تكن عليهم ثقيلا فيتمنوا موتك ويكرهوا قربك ويملوا حياتك. الله أكبر، ما أعظم هذه الكلمات. أعيدها مرة أخرى. قال من هم أولادنا؟ قال هم ثمار قلوبنا، هم ثمار قلوبنا وعماد ظهورنا، نحن لهم أرض ذليلة وسماء ظليلة، وبهم نصول في كل جليلة. فإن غضبوا يا أمير المؤمنين فأرضهم، وإن طلبوا فأعطهم، وإن أغضبوك فارض عنهم، يمنحوك ودهم. تجد بعض الآباء أولاده كلهم عنده متجمعين عنده، خاصة في الصيفية ذا الحين. الصيفية الآن آبائنا المباركين في هذه المناطق يجي الأب ولد من جدة ومن تبوك ومن الرياض والبيت مليان والأب سعيد، وأجمل لحظة يوم يدخل أولاده وأحفاده قدامه، هذا لأنه إيش؟ طير. وبعض الآباء يقول ولده تعال، قال الدوام يعطيني إجازة، وهو ما معه إلا إجازة بس يبغى يقعد، يبغى يفك من الشيبة، بيضرب الولد وبيخاصم المرة ويبغاهم يرقدون كلهم في لحظة واحدة، ويقومون كلهم في لحظة واحدة، وكلهم يمشون على الصراط المستقيم، وكلهم على كيفه. ليه على كيفك يا رجال؟ وسع خاطرك، امنحهم ودك. أعظم لحظة حينما يجتمع الأبناء كلهم عند والدهم، يضحك مع هذا وينبسط مع هذا. والله يا أخوان تجد بعض الآباء عندهم عجب، لا أجد غضاضة أن أحدثكم عن والدي فتعرفون. أسأل الله عز وجل يجمعني وإياكم وإياه في جنات النعيم. والله يحبونه أبناءنا أكثر مما نحبه. كل واحد من أطفالنا له عنده اسم وطريقة تعامل ولعبة خاصة به. هذا الأولاد والأطفال نسانا يهربون إليه ويستنجدون به أكثر مما يستنجدون بنا، ويكون لهم علينا. القريب البعيد يجب أن يشعر الجميع بالحب بالتآلف أيها الإخوة. يمنحوك ودهم ويحبوك جهدهم، ولا تكن عليهم ثقيلا فيتمنوا موتك. بعض الآباء يقول متى؟ إذا قالوا كيف الوالد؟ قال الله حسن الخاتمة، يعني مع السلامة، يلا يروح، طول الشيبة. بل إن هناك أب كان غنيا وميسورا ولا أحد من أولاده يعرف، إلى درجة أنه يسكن أولاده في بيوت الشايب في الديرة في بيوت الحجر، وعنده من الأموال ما الله به عليم. ويوم من الأيام فجأة أتاه السرطان والله المستعان، فما وجد من أولاده كلهم في كل ديرة شردوا. واحد من أولاده وداه إلى جدة، اكتشفوا أنه مريض، فين نوديه؟ ما معه فلوس، ما نقدر نوديه إلى مستشفى خاص، ما نقدر. فسمعهم يتكلمون يبرقون برقية، قال لا تبرقون برقية ولا شيء، يا ولد روح لفلان من الجماعة قول أبويا يبغى منك 100,000 ريال. يقول فاستغربنا سلف. يقول رحت للرجال قلت أبويا يقول يبغى منك 100,000 ريال. قال خذ. يقول أعطاني 100,000. نقلناه إلى المستشفى. يقول عالجوه في المستشفى السرطان استفحل والله المستعان. يقول قلنا بننقل خارج المملكة، ما ننقل خارج المملكة، من يودي خارج المملكة؟ ما عنده فلوس. يقول قالنا تعالوا يا ولد روح للمعرض الفلاني، قلنا صاحب المعرض أبويا يقول يبغى 1,000,000 ريال. يقول رحت صاحب المعرض قال خذ 1,000,000 ريال. يقول جيت عند أبويا أعطاني 1,000,000. من لك 1,000,000؟ يقول وإذا بنا نكتشف أن نص أهل الديرة مسلفهم سيارات بالتقسيط، كل الديرة والله المستعان، وأنه يملك عماير وكذا. يقول لما درينا وهو مريض يقول قلنا الله لا يعافيه خله يموت. يقول ومات ما طول. يقول بدأنا عند زوجتين وأولاد. يقول اكتسمنا المال. يقول تضاربنا أول شيء فيما بيننا وتقاطعوا الأخوان كلهم. يقول ثم تقسمنا المال، والأولاد مساكين ما قد شافوا الخير، اللي راح اشترى له لكسس، واللي راح اشترى له سيارة، واللي راح يلعبها مع ما قد لقيوا عيشة،
باقي كانوا يعرفون المطاعم ما يعرفون السيارات. ويوم مات هذا الغثيث أخذ الفلوس كلها. يقولوا تجي الأسهم ويشتركون في الأسهم وتروح الآن والعياذ بالله يلعنون أبوهم، يقولون والله لا حي ولا ميت والله المستعان. انظروا يا أخي، يمنحوك ودهم ويحبوك جهدهم ولا تكن عليهم ثقيلا فيتمنوا موتك ويكرهوا قربك ويملوا حياتك. قال لله درك يا أحنف، يقوله معاوية، والله لقد بعثت إليك وإني من أشد الناس غضبا على يزيد، فلقد سللت سخيف فقل إن وقد أمر لك ب100 واحد يعسلون 200 ألف، فابعث له الرسول فأخبره فقال من عند أمير المؤمنين؟ يقوله يزيد. قيل له لن يأتيه أحنف من عند أمير المؤمنين، قابله يزيد وقال لا حرمك الله الأجر، والله لقد قاسمتك بكتاب العيال. معاوية هذه يا أمير المؤمنين، هذه يا أمير المؤمنين. قال معاوية اسمع تعلم معاوية، قال معاوية هذه الله أكبر، هذه إيش؟ تفاحة القلب. والأحنف يقول هؤلاء إيش؟ ما في جوائز شوف ثمار قلوبنا وعماد ظهورنا، لازم تحفظونها هذه، ثمار قلوبنا وعماد ظهورنا. ومعاوية يقول عن عائشة ما هي إيش؟ تفاحة القلب. قال عمرو بن العاص انبذها عنك، يقول خلها ولا تفاحة قلب ولا غيره، انبذها عنك فإنهن يلدن الأعداء. يقول البنت قد تتزوج بواحد ويجيب منها ولد عدو، فإنهن يلدن الأعداء ويقرن أمس وذا الليلة يملك عليها وبكرة يقعدوا فين؟ في وسط المجلس. ويورثن الضغائن، يقول بالكلام منين، ويورثن الضغائن. فقال معاوية لا تقل هذا يا عمرو، فوالله اسمع ما أجمل الكلام، فوالله ما مرض المرضى ولا ندب الموتى ولا أعان على الأحزان إلا هن، وإنك لواجد خالا قد نفعه بنو أخته، وإنك لتجد خالا قد نفعه بنو أخته. فقال عمرو ما أراك يا أمير المؤمنين إلا وقد حببتهن إلي بعد أن كنت باغضا لهن، كما قال ذلك الثعالبي في ثمار القلوب. وكتب إبراهيم، ولعلي أختم، كتب إبراهيم ابن داحة إلى أحد أبويه قيمتها أبداك أبتي، فكتب إليها يا بني مرة أخرى مثل هذا، يقول لا الله فداك. ليش؟ اسمع الأب، تكتب إلي مرة أخرى بمثل هذا على يومي أصبر مني على يوم أنت لو جاك خبري ستكون أصبر مني على يوم. والله يصلحك الله، إنما أولاد شي على الأرض على عيني من الغمض، وإن رحمة ذوبهم التي تجعل الأبناء يحبون أبناءهم، أي تجعل الأبناء يحبون. ولقد ضرب أروع الأمثلة عن النبي وسلم أن أطول فيها فأسمى كراهية الله. والنسائي عن عبد الله صلى الله عليه الناس إذ ركب عنق حتى ظن أمر فسألوه عن صلاة وسيني أن أعجله أو أعاجله مساجد أبها صلي في وقت. ولما يوقف على ولد بالله احتز كيف بالولد الصغير كان الله باع معاملة يعرف غدا منه سوق برضي